على طول وتبدو متاحة، ويونس يتقدم وخطيرة، جول جول جول! أسود الرافدين، إنه يونس محمود السفاح، سجل الهدف الأول، الهدف الأول للعراقي، جول للمنتخب العراقي، هدف جميل. العراق أبو الغيرة، يونس أبو الغيرة، يرددون الله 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 على يونس، يا له من مهاجم شرس، من مهاجم سفاح، نجح بزيارة المرمى في هذه الآونة، في هذه اللقطة، هدف أول للمنتخب العراقي. العراقي هكذا يفرح، هكذا أسود الرافدين يتقدمون، والسفاح يونس محمود رغم أنه يعاني من نزلة برد انتقد إعلاميا.